جيفانيلدو فييرا دي سوزا، اللاعب الخارق، اللاعب ذو القدم الفولاذية، اللاعب القوي، اللاعب العملاق، هكذا لقبه كل من شاهده وهو يلعب في مركز المهاجم. لكن اللقب الذي التصق فيه هو اللقب اللي لقبه إياه أبوه بهالك، نسبة إلى المسلسل التلفزيوني الرجل الأخضر. هالك من مواليد 25 يوليو عام 1986 من مدينة كامبينا جراند في البرازيل. اللاعب اللي بيمتلك دقة عالية في التسديد، رجل قوية. تسمية هالك بهذا الاسم ما اجت عن عبث، اللاعب بيمتلك قوة عالية في التسديد ودقة في التسديد على المرمى، حيث بلغت سرعة تسديداته 152 كيلومتر في الساعة، متجاوز الرقم اللي هو أساسا جابه. أعلى رقم كان 147، الرقم اللي حطم فيه رقم روبرتو كارلوس ب 145 كيلومتر في الساعة. اللاعب اللي بيمتلك قوة بدنية عالية وسرعة خيالية في الركض، هذا الشيء اللي ما بيقدر يمتلكه أغلب اللاعبين في كرة القدم. لقب هالك بألقاب عديدة، منها الثور، الهائج، العملاق، ذو القدم الفولاذية. ألقاب كلها ارتبطت بقوة قدمه وركلها للكرة. مسيرة اللاعب بلشت من البرازيل، بعدين على اليابان، بعدين على الصين، بعدين رجع على البرازيل. وفي وقت من الأوقات توقعنا يكون اللاعب من أفضل 20 مهاجم على مستوى العالم، لأنه اللاعب في فترة من الفترات اللي لعب فيها في أوروبا انهالت عليه العروض من أكبر الفرق الإنجليزية والفرق العالمية من أجل الحصول على خدمات اللاعب ذو القدم الفولاذية. اللاعب بلش في ساو باولو في عام 2002 لينتقل في عام 2005 ليلعب في نادي فيتوريا البرازيلي، اللي هنيك ما ضل فيه غير شهر واحد لحتى ينتقل على الدوري الياباني. اللاعب بلش مسيرته باليابان من خلال فريق كوزاكي الياباني، وبعدها انتقل على نادي سابورو الياباني لينتقل في نهاية الأمر لنادي طوكيو فيردي الياباني. لكن في عام 2008 تحولت مسيرة اللاعب لحتى يذهب لأوروبا ويلعب مع نادي بورتو البرتغالي بصفقة قدرت بحوالي 19 مليون يورو. ومن هون اللاعب بلش اسمه يلمع بأوروبا وبلش يكون تحت أنظار الفرق الأوروبية الكبيرة، لأنه اللاعب كان حاسم مع فريقه وقدر يحقق 4 مرات لقب الدوري البرتغالي و3 مرات لقب كأس البرتغال. وبلشت الأندية الأوروبية تقدم عروضها لتضم النجم البرازيلي هارك لصفوفها، وأغلب المقدمين للعروض كان نادي تشيلسي الإنجليزي. لكن في صفقة غريبة ومفاجئة انتقل اللاعب في موسم 2012 إلى نادي زينت الروسي. هذا النادي اللي وقتها اشتراه مالك غني كتير وبلش يجيب أغلب النجوم العالمية ويستقطبها لحتى يلعبوا بالدوري الروسي. الصفقة وصلت مع نادي زينت الروسي لحوالي 40 مليون يورو، واستمر مع النادي الروسي 4 مواسم ما يحقق فيها لقب الدوري الروسي ولقب كأس روسيا. وفي عام 2016 انتقل للدوري الصيني من بوابة نادي شنغهاي الصيني، النادي اللي بوقتها اشترى أوسكار لاعب تشيلسي بصفقة خرافية بوقتها وصلت ل 56 مليون يورو مع راتب سنوي يقدر ب 16 مليون ونص يورو. استمر مع نادي شنغهاي البرازيلي 4 مواسم ونصف، بس اختلف بالأخير مع المدرب واضطر يرجع يلعب بالبرازيل في عام 2021 بنادي أتلتيكو البرازيلي. اللاعب بيمتلك أرقام قوية في جميع البطولات، لعب 709 مباريات، سجل من خلاله 385 هدف وصنع 202 هدف. أما الألقاب اللي حققها اللاعب هالك على مستوى الأندية فبنبتدي بالدوري البرتغالي، اللي حقق فيه مع نادي بورتو البرتغالي لقب الدوري 4 مواسم في موسم 2009 و2011 و2012 و2013، وحقق لقب كأس البرتغال في موسم 2009 و2010 و2011، وحقق لقب كأس السوبر البرتغالي في 4 مواسم 2009 و2010 و2011 و2012، وكمان حقق لقب الدوري الأوروبي مع نادي بورتو في عام 2011، وحقق الدوري الروسي مع زينيت الروسي في عام 2015، ورد حقق كأس روسيا مع زينيت الروسي في عام 2016، وحقق لقب الدوري الصيني مع نادي شنغهاي الصيني في عام 2018، وحقق لقب كأس السوبر الصيني مع نادي كمان شنغهاي الصيني في عام 2019. أما في الدوري البرازيلي فحقق مع نادي أتلتيكو مينيرو البرازيلي لقب الدوري في عام 2021، وحقق معهم كمان لقب كأس البرازيل في عام 2021. أما على الصعيد الدولي فحقق مع منتخب البرازيل كأس القارات في عام 2013. بعيدا عن الألقاب اللي شفناها للاعب وعن مسيرة اللاعب وعلى البطولات اللي حققها مع الأندية أو مع منتخب البرازيل، اللاعب كان ممكن تكون مسيرته من أفضل المسيرات لمهاجمي البرازيل، لأنه في وقت من الأوقات تكلمت عنه فرق أوروبية كبيرة بدها تضمها له بسبب مستواه الخارق مع نادي بورتو البرتغالي. لكن اللاعب بوقتها كان في موضة الانتقال للدوريات الغريبة، الدوريات اللي بتدفع مصاري كتير للاعبين لحتى تنشهر، ومنها الدوري الصيني والدوري الروسي. وبالنهاية اللاعب اختار يلعب من أجل الأموال، وهي وجهة نظر اللاعب اللي ما بنقدر غير نحترمها. أما إذا عجبتك الحلقة أنت فياريت تشترك بالقناة وتحط لايك وتوصل هذا الفيديو ل 500 لايك. إلى اللقاء.